لقيت اخوي شاحن 9000 شده وقال تشوف بتحليه على بدله الاكس. وهاي الفتحة لعيون شخص واحد، خفه الزائد اللي جوا صورتي. يا الله، يمكن هذا الحظ حلو حلو. خلينا نشوف ايش طلع لنا. طبعا هذا حظ شكو واحد تابعني، والله حظك يعني بيض كلش، بس تابعني، انت لازم تتابعني. وهاي بحظ شكو واحد علق لي تعليق، يعني هسه اذا انت نزلت علقت لي اي تعليق هاي بحظك. بقى شنو؟ ايش طلع لنا بالله؟ اوه والله حظك حلو. واي العيون شكو واحد يحبني، انت يعني تحبني، شايفني من زمان وتحبني وبس تكرهني، هاي بحظك. هذا والله حشوف حظك انت. اوه والله حظك حلو، عافية. وهاي العيون شكو واحد يسوون explore وسووا مشاركة ودزل صاحبك وهذا، والعيون البوتك مالك، هاي العيون البوتك، هاي العيون البوتك. يا الله ايش طلع لنا؟ اوه بدله. اوه والله هذا البوتك يعني اوه رقص النوب، والله البوتك حظه حلو. هاي العيون شكو واحد راح يتابعني هسه هسه هسه. هاي لعيونك ايش راح يطلع لنا؟ اوه بدله طلع لنا. والله عمي تابعوني هسه، يلا تابعوني تابعوني.